السلام عليكم. تمرين اليوم كيهم tous les niveaux. غنشوفو فيه واحد الفكرة مفيدة جدا في جميع أنواع التمارين. Donc باش تطلقوا لأي نوع من التمارين غتحتاجو هاد الفكرة هادي. Donc ديرو pause وحاولوا مع التمرين. دابا هذا التمرين مأخوذ من فرض ديال الأستاذ المهدي، هذا خديتو ما عرفتش واش من TD ولا examen ديال التعليم العالي. Donc هاد التمرين راه كيهم tous les niveaux. دابا غنشوفو هاد الفكرة اللي غنحتاجوها أي نوع من التمارين، وهي أنك أي سؤال بغيتي تجاوب عليه راه خصها تجيك للراس مجموعة ديال الأفكار. إلا جاتك هي فكرة وحدة غتبقى حاصل في التمرين. وانت حاول مع هاد التمرين وغتشوف. دابا في السؤال الأول غيبان لك غتستعمل rôle ومن بعد، ولكن مثلا بحال هاد السؤال إلا بقي غتبين هادي كذلك ب rôle، ولكن باش دوز من هنا لهنايا بغيتي تستعمل غير rôle غتبقى واقف. لذلك خصها تجيك شي فكرة أخرى عاد تجاوب على التمرين هذا. ذلك هذه نصيحة مني، أي سؤال من الأسئلة خصها تجيك مجموعة ديال الأفكار باش كتجرب بسرعة في l'examen. خرجتك هادي كدوز، ما خرجتك هادي كتشوف واحدة أخرى. Alors نبداو. قالك f une fonction deux fois dérivable sur a b، يعني كانت dérivable غتكون continue. كل قلنا la dérivée seconde est continue، la dérivée seconde est continue، غنقولو هاد la fonction est de classe C2. مادام ما قلناش la dérivée seconde est continue صافي غنعتمد على المعطيات. هادي هي المعلومة وصافي. F de une fonction deux fois dérivable sur a b، on pose g de x كتساوي لنا هاد التعبير. Donc عندك k مع هاد k غتلقاو k ولا a ولا الفا كما كيسموها. هادي c'est un réel tel que اللي غيجعل هاد فاش نعوض b، g de b est égal à zéro. انت غتاخد هاد المعطى وصافي. Montrer، السؤال الاول، qu'il existe واحد d كينتمي l'intervalle a b tel que g prime de d est égal à zéro. Donc هنا bien sûr غتجيك الفكرة ديال rôle، غنطبقو rôle، هادي باينة فيها شي صعوبة. Alors قلنا g est continue sur l'intervalle fermé AB où tu dois mentionner comme somme de fonctions continues sur cet intervalle. مجموع دوال continue على هذا l'intervalle هذا، انت خصك تذكرها، انا فقط باش نربح الوقت. G est dérivable sur l'intervalle ouvert AB. دابا انا خصني نحسب المشتقة ديال g، غنحتاجها. Donc g prime de x حتى كتكون حسبتها من الاول، donc كتساوي لنا 1/2 f prime de x moins un demi f prime de a plus x sur 2 moins x moins a sur 4 fois k. هادي g prime. Donc هادي بين قوسين غنحتاجها. Donc g dérivable sur a b. Donc et on a دابا g de a إلا حسبتيها تعطيك zéro، et on a g de b كتساوي zéro. Donc g de a est égal à g de b. Donc d'après le théorème de Rolle, donc il existe هما قالك d غتسميه d qui appartient à un intervalle AB tel que g' de d est égal à 0، c'est-à-dire دابا g prime g راه حسبناها غتعوض هنايا، يعني 1/2 f prime de d moins un demi f prime de a plus d sur 2 est égal donc كتساوي ناقص هادي، نخليوها كما هي منزربوش. Moins d ناقص a sur 4 fois k est égal à 0. ما بقاش عندي هنا المكان. Donc c'est-à-dire ولا enfin غنختزل ب un demi وغادي نرجعها لهاد الطرف، غتبقى عندي enfin f prime de d moins f prime de a plus d sur 2 est égal à غادي نرجعها لهاد الطرف الآخر d moins a sur 2 fois k de le résultat demandé. ايوا شوف هنايا، شوف معايا دابا هادي فاش فكراتك. راه قالك في هاد السؤال هادي بينا هادي. Donc on déduire qu'il existe واحد C كينتمي l'intervalle ouvert a b tel que، يعني بحال هادي هي g de b est égal à zéro. عوض هاد k كاينه هنا f seconde de c، يعني خصني نلقى هاد k هو كيساوي هاد f seconde de c. دابا هاد f seconde de c منين غنجيبها؟ منين غنبين ان f seconde de c كتساوي k؟ شوف معايا في هاد السؤال هذا وشوف مزيان فاش كتفكرك هادي. يعني f prime de d moins f prime de d زائد a على deux كتساوي k على جوج في d moins a. انت بغيت تبين ان هاد k كيساوي f seconde de c. يعني فاش فكراتك هادي؟ هادي فكراتك انني خصني نستعمل اش؟ خصني نستعمل TAF ماشي rôle. هذه هي اللي قلت لكم، خصك دائما، لان انا جيتي الفكره انك غتخدم هاد التمرين كامل ب rôle ما توصلش للنتيجه. Donc انت اي سؤال خصها تجيك مجموعه ديال الافكار، surtout فاش غتشوف هنا f prime de d هنا moins f prime de d زائد a sur deux كتساوي. Donc هنا خصك تبين، كتقارن هادي مع هادي، يعني بقى لك انك تبين k هو f seconde de c. منين يعني هنا غتكون عندك f seconde de c، يعني اشنو طبقتي هنا؟ طبقتي rôle اش من تاع الداله f prime، اش من intervalle. شوف هنايا d و d زائد a sur deux، هذا ما كان. Donc هذا في الحقيقة هذه تلاحظها، يعني هاد التمرين كيطلب بزاف الملاحظة. Sinon هاد التمرين الامتحان ديال supérieur راه عاطينهم مساعدة، قال كيبين أن يوجد C كينتمي لهاد l'intervalle كيف tel que f seconde de c est égal alpha، alpha هو k، c'est la même chose. Donc إما تلاحظها من هنايا إلا كنتي كتلاحظ مزيان، أو لا إلا كان عندك تمرين بحال هذاك. ما يكون عندك تمرين بحال هذا وما جاكش انك الفكره انك خصك تستعمل شي حاجه اخرى من rôle، بقيتي كتفكر في rôle ما غتجاوبش على هاد التمرين هذا. Alors donc غنطبقو TAF على l'intervalle d plus a sur deux d. بعدا هاد d كينتمي l'intervalle a b، وحتى هاد d زائد a sur deux كينتمي لهاد l'intervalle، غنبينوها. شوف دابا انت عندك a صغر من d، donc ce qui implique ان a plus a غنضرب في جوج، donc a صغر من d، وهنا donc الا زدت هنا اثنان a هادي صغر من a زائد d، اثنان a صغر من a زائد d bien sûr، وهادي صغر من اثنان d، تقسم على جوج، يعني هادي غتعطيك a أصغر أو تساوي a زائد d sur deux صغر من d. هاد a زائد d sur deux راه صغر، راه كينتمي l'intervalle a d، وهاد d كينتمي l'intervalle a b، يعني بجوجهم كينتميو l'intervalle a b. Donc غنطبقو TAF على الدالة f. قلنا f prime عفوا f prime est continue sur l'intervalle d plus a sur 2 d, f' est dérivable Sur هاد l'intervalle ouvert d plus a sur 2d. Donc d'après TAF, il existe un C qui appartient à l'intervalle d plus a sur 2d. Donc ضمن AB. Donc لا بغيت نخليه مفتوح، نخليه باش نخرجو نيشان في هاد النتيجة هادي. Tel que f' de d moins f' de d plus a sur 2, le tout sur d moins d plus a sur 2 est égal à f' de c. دابا إلا حسبنا donc c'est-à-dire donc f' de d moins f' de d plus a sur 2 est égal à هادي. دابا إلا حسبناها d 2 d moins d plus a le tout sur 2. دابا إلا حسبتي هادي شنو غتعطيك؟ غتعطيك d plus a sur 2. Donc غتعطينا f seconde de c fois d moins non رانا قلبتهم، تكون moins a حتى هادي فيها le signe moins tel que d moins a sur 2. دابا حنا بينا ان هاد K بينا هادي، لقينا f prime de d moins f prime de d زائد a على deux كتساوي K على جوج في d moins a، ولقينا حسب TAF ان f prime de d moins f prime de d زائد a على جوج كتساوي f seconde de c في d moins a sur deux، c'est-à-dire K est égal à f seconde de c. هاد K كيساوي لنا f seconde de c. وغترجع دابا deux la dernière question on déduire. Donc on a g de b est égal à 0, c'est-à-dire donc f de a. Donc غتكتب هادي كامل، غتعاود x ب b يعني غتكتب هادي f de b كتساوي هادي، et comme غتقول et comme K كيساوي f seconde de c، غتكتبها وصافي. هذا هادشي اللي كاين في هاد التمرين، donc راه باين. C'est-à-dire donc f de a plus f de b sur 2, donc moins f de a plus b sur 2, donc et ainsi de suite. هاكا تعوض وصافي. اذا كنتمنى هاد الفكره دائما ديروها في راسكم، وهي اي تبغي تخدم شي سؤال خصها تجيك هاد les encadrements، les inégalités و ainsi de suite، تجيك مجموعه ديال الافكار راسك. الا جاتك فكره وحده غادي شي مرات ما غادي تنفعكش.